السلام عليكم ورحمة الله. اللي معانا دي إن شاء الله عربية لانسر قرش فيها تقطيع وفي تفتفة في العربية. بعد الفحص تبين إن الموبينة بتاعت رقم واحد فيها شرخ زي ما واضح، في تهريب كهرباء ناتج من الموبينة. تهريب الكهرباء ده بينتج عنه إن العربية وانت ماشي تبدأ تقطع وتفتف معاك، وبنسميها متلتة. طبعا لو فحصنا الموباين التانية هنلاقي سليمة، ده بس هي اللي فاصلة، فزي ما احنا شايفين تهريب للكهرباء. تهريب الكهرباء ده اللي بيعمل التقطيع. وبرضه من ضمن الفحص طلعنا حساس الضغط المطلق زي ما واضح من التصوير، تراكم كمية كبيرة من التراب والشحوم على راس الحساس. طبعا الشحوم ديت تخلي الحساس ما يقراش كويس، وبالتالي هتلاقي العربية ضعيفة معاك، استهلاك بنزين بيزيد، تأخير في الدورة واضح، وفي بعض أوقات بيخلي العربية طالعة دخانة سمرا من الشكمان. هنشوف الوقت الفرق ما بين أثناء التراكم التراب على الحساس ولما يكون الحساس سليم بيبقى عامل ازاي. شوف كده دلوقتي شكل الحساس ده المفروض يبقى شكل الحساس، واضح فرق جامد ما بين الأول ودلوقتي. طريقة اختبار الموبينة إن احنا بنحل المسمار الموبينة أو بنرفع الموبينة سنة صغيرة كده، سنة بسنة. لو في أي تهريب ناتج من الموبينة من فوق يبقى الموبينة مش كويسة. دلوقتي الحمد لله الموبينة تمام.